بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. النهاردة يا جماعة جاي أتكلم معاكم عن روشتة للتشخير أثناء النوم. بس قبل ما نتكلم عن روشتة التشخير أثناء النوم لازم نعرف إن إحنا أي مواد المفترض ناخدها في الأدوية اللي هنكتبها النهاردة لازم تكون هذه المواد. يبقى تيجي نكتب كده، نبدأ روشتة للتشخير أثناء النوم. prescription for snoring. prescription for snoring. تمام، خلينا نكتب مع بعض، نقول ان احنا عايزين ناخد مواد مطهرة بتساعد على عدم جفاف الحنجرة. يبقى عايزين مواد مطهرة بتساعد على عدم جفاف الحنجرة وغشاء الأنف أثناء النوم. وبالتالي القضاء على الشخير أو التشخير أثناء النوم طب ايه يا دكتور، ايه هي الحاجات اللي احنا نقدر نقول عليها ان هي مواد قوية جدا بتكون مستخدمة علشان نعالج بيها جفاف الحنجرة وجفاف غشاء الأنف أثناء النوم؟ بصوا يا جماعة، في بعض المكونات الكتيرة زي مثلا خلاصة المنتول. يعني مثلا ممكن نكتب كده المواد مثلا الفعالة: خلاصات منتول اكستراكت، المنتول اكستراكت، او خلاصة النعناع، خلاصة النعناع. برضو حاجات البولي سكرايد، حاجات البولي سكرايد برضو من ضمن الحاجات اللي بتساعد على عدم جفاف الحنجرة وغشاء الأنف. روشيت. طب احنا كده عرفنا يعني أشهر الحاجات أو المواد الفعالة اللي بتستخدم في الأدوية اللي بتستخدم لعلاج الشخير أثناء النوم، اللي هي خلاصة النعناع والبولي سكرايد، وفي برضو نسينا نقول كلوراين هيكسيدين. الكلورايد هيكسيدين نقدر برضو نقول عليها ان من ضمن الحاجات. تعالوا نكتب بالعربي برضو: البولي سكراين وكلوراين هيكسيدين. برضو نقدر نقول ديت المواد الفعالة اللي بتكون موجودة في الأدوية اللي بتستخدم للشخير. تمام. طب يا دكتور، نخش بقى على النقطة المهمة: ايه بقى الأدوية اللي بتتكتب بقى في العيادة؟ تعال نخش على الروشيت، نكتب بقى، نعمل كده عشان نعلم الروشتة بتاعتنا. تبقى انتوا عارفين الأدوية اللي بتكتب في روشتة عندنا داخل العيادة. في حاجتين أساسيتين. الحاجة الأولانية اللي هي سنور إنز أورال سبراي. ده أول حاجة. ده بخاخ بيتاخد بالفم، بخة قبل للنوم يؤخذ في الفم.
الحاجة التانية برضو اللي نكتبها معانا اللي هو المور نازل سبراي. المور نازل سبراي ده بيتاخد في الأنف، بخة قبل النوم يؤخذ في الأنف، بخة قبل النوم يؤخذ في الأنف. ودي كده الروشتة بتاعتنا. طبعا المنتجين او السنور انز اورال سبراي او المور نازل سبراي الاتنين فيهم المواد الفعالة اللي هي خلاصة النعناع والبوليساكرايد وكلورايد هيكسيدين. ودي الروشتة بتاعتنا اللي بتكتب في علاج الشخير اثناء النوم علشان نساعد يعني من خلال المواد المطهرة اللي موجودة في هذه المواد نستطيع ان احنا نساعد على عدم جفاف الحنجرة وغشاء الانف اثناء النوم، وبالتالي القضاء على الشخير او التشخير اثناء النوم. وبكده الحلقة بتاعتنا تكون خلصت النهاردة. ما تنسوش تدعمونا يا جماعة. شكرا لكم. كان معكم دكتور أحمد عطية الدهشان، رئيس الجمعية الطبية العمومية للتغذية العلاجية، والآن باحث في العلوم الطبية الحيوية في اسطنبول. مع السلامة.